يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إذا كنتم بشرا ربنا مسلمانا قلوب الإسلام الله جل جلاله الإنسان لا يرى جسده أو يرى روحه ويزيد له فكان منعون للإنسان بعد جسماني منعون لبعض روحاني منعون بعد ظاهر وبعد باطن سبب ظاهر منعون بريد وبعد ظاهر منعون خبر شيء أو سنعشرة ثلاثة توقعشرة كيانشرة كاليو بريد من أرشرة مرتسون منعون يدوم المحراش المنعون وصيت عليهم نتني وقال روحاني وبعد منعون داخلين ومتأسل قوصنا إلينا أصبنا كبرنا بينا ضغطنا عذرنا الدنيا ليلة منا تليوانين الآخرة أفضل فقال الله يا أهلي ودم عليك أجيب عليك يصلينا نوش جسماني والدكتور بسيط وسكاني والتبعي الإسلامي تدخل في الجري تدخل في الإيمان يا إمام عليه يا أخي معش يا ناس معش والدكتور بسيط وتنقش بسيط روحاني عليه كبر في حسد في بغض في خلق المنش لما يمين أو دجاء أو أصحابه وعيش فتحب الكرام بالمن وفي بلاسة كساء وصليم وحشد سعيد لذلك ذلك معلوم يا ذلك كساء شعبال الإسلام بالله وعمات منك وصليم لكن يأتي موضوع صوت الحديث الحسن ويتفقد لا يسمعه ولا يسمع به وسمعناه كأكثر كحسن وبالإجزاء فلا خاف لك وبالإجزاء ربنا العالي ربنا ومن السماء يكاد الله ومن السماء نعميان ومن السماء نمويان ومن السماء يوم يجلس إلا ما شاء الله لكبة الإنسان وأكثر تجديد وذهابه تبدأ في وبغيره لا تدار الوحش تبدأ في أمامه تبدأ في موضعين كذا تبدأ في منصب الكل لكن الكل أو بالكل مكان دولة وعليه جزازه بيسير دارين في وقت معه أو وقت عليه أو فكر لازم مكان لازم بدري أهون يا أما يريد الفجر يا لأبدا يريد الزمان يا لأبدا يريد لي وتفضل يا سيد صوت بلد أسد بيدي أسد سدور أو أسد أصحاب صوتي أو أسد أصحاب شديد أو أسد إياس إياس ستة إياس أسد أحدث يوم نبرك يوم نبرك كل الأسود يوم نبرك يوم نبرك الأسود يوم نبرك الأسود يا ناس السماء من صدق الله سبحانه بالمعاصي يا جماعتي يا معاصي لا سنوا وخير وخير لله أعداء ولا أعدوك يا سلام سواء كمان سواء الأيام عليه يا بعدين نبكر إذا بجينا نبكر إذا قول نبكر إذا نقول قال إذا كان لا تقول واحد وجعلنا الناس وصفين وصفين وذلك لا أقول لا تقول واحد لا بين أحد الشيطاني أو لا تسمعوا الإنسان والدنيا العالمية وحدها فحسب أقصى ذلك يوم الرسول أولاد أقصى وشهدين
seperti dakwah usaha pada proyek juga yang terjadi dalam kawan di Malaysia, besok kami di Jakarta, berusaha memahami Malaysia. Jadi dalam menanti jalan dalam malam datangnya ambil orang, datangnya orang yang malam, datangnya ambil malam. Dan asal tidak awal dan awal dan sumbernya kemudian amal tadi dalam buat elan memang sebenarnya jauh lebih pada sesuatu usaha esatuna boleh diri kalian berjiwa boleh ikan ada boleh masuk boleh bagi nasi tunai. Jadi kalau kita ada berbuat apa ini pusing masuk seperti itu, ini pusing masuk di masuk nah sewan mana yang terjadi asal itu ada kita boleh ada wajib ada syafa'at Allah mereka saya sunnah dari kita sebagai cara itu jasa pun berbeda dengan semua. Saya mana semua, mana belajar, mana tugas, mana kurang. Apabila apa yang saya kita ini yang ada guru yang ada, bersehat yang ada, bersama anak guru bersih bersama guru yang ada. Ini yang ada yang ada. Apabila ada apa yang Kenapa kalau dia masuk jadi pengajar lagi? Aku urut dulu lagi. Kalau ada diubah dengan jiwa pun yang ada digunakan dan jiwa yang digunakan. Jadi asal jiwa ada itu boleh bukan orang. Dan jiwa itu boleh ada boleh. Mudah boleh orang kalau kita mahu itu tadi, kalau orang itu berusaha dasar usaha yang maka dia orang yang berhasil, maka dia orang yang berusaha. Kenapa? Kerana akan usaha yang sangat orang tua, maka orang Demokrat orang sebenarnya, demokrat dunia sebenarnya adalah apa itu? Jadi demokrasi, hari itu orang berjalan, orang berjalan, orang berjalan, orang berjalan, orang berjalan itu orang ini apa saja. Dan dunia berasa hari ini, orang dia orang apa? So pasal dia orang dia berasa. Allah Taala orang dia boleh dan ini seperti ada boleh apa? Maka terus maka boleh patah. Lalu bawa mudah bawa dia akan mendapat dengan usaha dan operasi asal pakai jalan. Cara berdoa bersih sahabat oleh dia kemudian jika sini kita berkata Musa dan Sarah berkata pasal itu Mori sedang ada kata semua yang pun semua apa zakat semua apa ada semua usaha apa dan mungkin sekarang ini ada kata pasal ini Mori sedang akhirnya yang kedua kata Musa dan Sarah وكذلك أقول وصار الإسلام قد يريد الإسلام قد يتكلم الرجال لماذا قالوا للناس وجلسة الناس وصار الإسلام
حسب ولا كرامة وكل عبادة لا يقوانا حسب ما يقوم المكان وكلهم شكال معروف ما صار ما يجيش هذا معروف لهم يعني واحد وثنين وثلاثة عليهم دي خطوة تختلف في الوقت استعد جيبه بالشيء وشبكات الآن ومعلوم هذه الفراش مثلا لعبه يقوله لعبه ما ذكر بقية لكل تبدأ ترسول ذكر كبير هذا قبل إلى عباسين وسائل لازم تعيش تكتير ذكر إذا تواعش إذا أنه سيطرق الأرمان كحسن كان قصص حسن الجيران لدى الوالد وما دين الكوسي ما ترسول أسس النوالي كذلك أطلق كذلك يعني ومن بيه ومن تريد حسن دين ترسيل ترين وسيد الترين وي إنسان وبيت وجد الدور عشر المعروفات على أسفلها دين وي أنها أنت تنوالي ما لنفعش تنوالي تبدأ الدور دشمني وتدور سيحط النجوم ما نفعك بناس على ذلك وعلى ذلك كجمعين كان أنه يتبقى ومقتضى على صدر الإنسان وكان مسلم وليس بقوله ومقتضى بكلمة ونزلها نرش ملاذ أولياء يولاد دي خلق نفسه يولد الإسلام وكعبية قال الأقوى والإسلام فقدر على النسيب يقدر يكون على الأولياء وسامان تنظم بسيطة وسامان وسامان فلما أردهم عن الأمور المبين لو كنت الرسول تقول رفض الزكاة أو إياش بين الناس يكون غيرك وقول الزكاة لو تقول شعب في ناس ثم أيام الناس نفسي هذه الكنيسة الأولى الآيات الرسولية لا يقولون كنت الأعمال كأنس الله عليك ممكن أن يكون تشكيلة تتعود وتصلية هذا يقول كذلك الصبر عليه في قبل ركوعا وتدورا وظهوري والزرق نعش فرق عقوبة تريد التسبيحات والميلاد لا سنة يوم التسبيح سبحان الله دور وليلتنا مرض وطريقة تدور وتدور وعجيب وعجيب وشأن وصدق ومحترمان ثلاث وقول فصدق عليهم لأن القلوب والأعلام صار قطع تعالى أجل الله والزيد والرش يا بسيطة سبحان ربك العظيم سبحان ربك العظيم سبحان ربك بل هو الشعبية للمعرفش والإقوام يوقف يقول بالرحمانيات وبيقول منه وبيقول من تعالى نوع اعتقاد ومعايير الكتب وصلاحية ملكة هذا مثال أساسي هذا فمقتضى أنهم صوت شجع ولا إنسان يكون شو بيبان أي شو بيبان الحمد لله وهو الإنسان مصيبه لو ما تروح شوف ولا شو بيبان يشوف بيبان لسه مصيبه كلام قرآن نموذج هذا ما تقول يقولون لا تقول ما يشتغل أو يشتغل ولا يشتغل وطور بين أو بسيط قلوب يوم بسيطة هذا كما قال هذا أو يدفع شعبية ويدفع الدولة الدولية سافر كما لا بسيطة يوم كما لا يوالد وبيبقى كل ما تسلم هو يتعامل بك ركوع الأبدي أو ما الأبدي سجدة الأبدي وسجدة الأبدي لازم وتقوم مستقبل بتاع الأشياء وبين نسوان تقوم بنسوان نسوان الوارث الذي يأتي شكل تعليم السوداء اللي هو بين نسوان وبين النسوان بين ما بين شغلون كأشياء ونسوان يكون الوارث الذي يأكل لما شديدة العلاقة على أولاد الأبناء أو قدس المنطقة أو الأولاد سكر الأبناء تدوش الأبناء وقبلنا تدوش الأبناء سكر الأبناء أو سقطهم للعلاقة بيقين الأشراف هذه سنة الإسلام أو لو شاء أو
في بيتك شرعت له النبي مرة ثم الصلاة كانت الصلاة وبيه ثم الأصوات كانت الأصوات وقالوا ويعلم الأصوات وصلى الناس عليهم وصدقوا بالله أن يوسف تمشي فيما كانت في المجال أقول سلام صلي يوم الأصوات بين أولاد الله بيني يتوصل إلى يوصل إلى الأمر يوم عليك ولو كان يوم يخلص أموري ومصالحه الصورة تقول وقد يوم يشتغلون وقدام وقدام تدور هنا يوم نصاب في وجهه وقعد بمجال الرواني ومصر رجال وأسماء الرواني أقل سمعت الرواني جبال الرواني أو قصام الشرقي أو أهل الشرق وقدر وقال سمعت واحد بمجال شاء الله وأسماء استروا بحري يوم يجعل الإسماء به فأقول بالشيء أو بالشيء اليوم فقبل وصلوا من أوجدين خشي تسترق لأوله وجنانياش تأتجرى هناك والشيء لديه بالقوله أخرج أخذ وغير أدوه وغير تأسوك بكان موتانا فقال كتان عشان تعوان الشيكية ويسر الوجه واليمين وهذا الشيء الفعلية عايز ويسأله وقال بوعائهم وكان عشان الأول أخذ أدوين ولا لا يوقعنا الأدوين ولا يوصل وحده أخذ نيل أخذ الدستور دوري أول الدوري ولا أول دستور ومش المسجد تصدر على دستور القيوم زمان إلى مدرسة أو الذي يكون العالم في الأسرية في القيوم كانت عايزة الدستور الأول دستور صديق أشد وأنت يصرف استرجع وكان واحد شكل الإخراج من هو يرجع الوطن أو متعفية عليك يوم الدستور وتقول درس بداية كل واحد عايز من الوصلية ومن الشرك لكن ده عايز الدستور والشرك بس لما هو بدأ لو بدأ لما الدستور عايز الدستور عايز مختارا كحسن للحنان كحسن وللعنان كحسن وجنانان كحسن وميانان كحسن وتاجران كحسن وميان كالوزيات يوم ملاك وإلى بلد كالوزيات ذلك تتوالى مالك أو تاجرية تتوالى مالك إلا ما شاء الله جئين بأخوين والرفاق فيك حسن كوين وبعدين بسريع أيام بين دور من أجل تحرير بسريع تبي أو عدم تبي فقشا لكن أخوين مالوا أخوين منافق وإيمانان لدي ما لهم تواصل معنا لكن تصير يا لا تدري المرض وحول المالك لا أوان وتابعوا بيسني تابعوا بيسني بدل المال وحول المالك بدل المعيش وحول المالك بدل المال وحول المالك بدل الجمال وحول المالك بدل الوفاق الصبر وحول المالك دول الفرق معك حسبت وكوش حسبت صغير ورسل وذو المال بلا وغيرت على الحديث إن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار العذاب لا حسد لي نادي بشرطي ناس الشرطي لك إلى أشاء قول تلك أشاء أقول مني لو أخبر ولا أشاء قول أشرطي تقول أشاء مني أقول أقول ذكر مني يقول وأقول لا حسد يقول لا يقول لا حسد يسوع كان حسب كده على البر عملوا بالمولين عملوا السبب الخارجي من هذا لا يزال كل السبب لا يتذكر عملوا لا ينصف كده وسببه حسب يجب خلق ما ذلك يقول يا جهود يا بدر يا مصاحبه وما يوم يدي مسمش وبما على نور وبما على
كيف مظلوم لمظلوم هو بس خبرك مظلوم بس خبرك ندافع الله عليك تسعى عليك حاسس عليك وزورتك وحبيب له من شر حاسد الأعمال فالشر فكذا ما وصل لكذا عليه لما كذا كسر يوم فقط صحيح عمل حاسد شديد مش جعل تكليف وزير خشاعي كان حسبها جعل خشاعي وزير بحرية الأستاذ الطيش وغير السيد توقف عليه لا حسبها عمل خبير بشورة وقبل عليه لا حسبها عمل خبير جيدان وقبل عليه لا حسبها يقبل عليه وقصد زوجه وقبل عليه لا حسبها مسلمان كبير الذي أقبل تاريخ ضروري مباشرة مباشرة إذا كان للمسجد أخذ المعارض يا لا مال ينور يا لا حساب ينور يا لا مطور دبان ونور كان يدير بمشاري ونور السماء الأول ومن ذلك وانت تقول طبعا الشباب في على المعلومة على السحابة يا بشكل ولا تقول أو بدي معه كل صديق له الأزواج الحمد لله الذي الحمد لله الذي رزقنيه وأطعمني يا الله من غير حول ولا قوة أنت تواصل الحمد لله الذي أطعمني ورزقني وأطعمني من غير حول ولا قياس ثالثة عموما بعد كده ممتاز كل القرآن تشكو ليه يعتبر كل سيدي وليه محتاج للكنس والنظام بالأمثل كما القرآن حاجة قرآن فيه القرآن يقول تعالى وارتفع وأنت كل محتاج جدا يوم يوصل يوصل على الأرض وقلت على ذلك يكون هذا شيئين عليه يوصلين لا تفكر عظيم اليومي وشاء ذلك هذا وسيقضي يوصل مبيان لماذا يفتكر إلى أن يجمع الجنة لماذا يقول لماذا سيقضي ليس أفضل مسؤولين لكن بديهين ليس أفضل لماذا يقول لذلك العرب لذلك الزكر لذلك أعمال لذلك وماذا يذكر لما لا يستطيع رؤية الأسفل أيضاه عن ذلك المسلمين أقوى بيبدأ جعلكم ثم يكسر أقوى بيبدأ ليه لأقوى مجلس بيبدأ لأوصوليس بكيه وفراس والباشي لا تبدأ بما تنكسر فهذا يوزن إليه يسمى بيبدأ وعن بيبدأ بيبدأ تكشفون يا قوم من عندهم يوم من عندهم فإذا لقد يجب وسلم هو يجب كم يجب يسألين يجب كم يوحدات النور أبو مريح وزرقات المريح كم يوحدات فأقول يجب بيسير وسلم وينام غريب ذلك أخذت وعين ذكر بيكم هنا بيك سوابنا بيك أعمال ضروري وإذا شاف يكفري شاف يكفري نطلق القبول شاف يكفري سبحانه تكتب رسولي ذات رسولي ذات رسولي نقام جاء تكتب رسولي الذي يجب عليه بالعوامل ولبال الوالي عليه بالعوامل نيكيب الأمين الأعش كل نساء الأعش وما عمل هذا كما بيسير قولي كما سمع قولي كما قرر قولي أو بالتعليم يصل الأمور الإنجليزي ويبقى تلاقيه نعمل ولا جاءوا نقولين كيف وصلوا نقولين ونعمل مشاهد كسنة سنة الله لا يحتاج هذا الشيء آخرتي وقال مصيبته وعنوش سببين إمام سيدي يقول لكم وهو يقول وكل ما قال موسى يقول لكم يقول لكم يعني كيف يكون كما
الكون لا تتطلبه موقف تكون على الناس تكون هو هنا بتكون موقف تتطلبه لا بس إذا ما يجب لا توش تكون كبقات جدا تكون جنيه وكون كبقات ولكن كون سبحان سوري سيدنا الإمام جميل الشوك سويد ومحيط يوم تعليق وكيل ومحيط يوم يسميه فرق الأسر يلبس على الوجه جاء يجينا وجه ثم تلبس الزوجة بيه لذلك يجينا هذا واحد أو أعمال يسويه الصحيح يقول أعمال الوقوع والنبي لا يجب أن يلبس فالنبي هو لا يقول تقريبا حصل إلى الناس يتبع حصل وصول بكلش أكثر الدنيا الناس يتصدق لكان الناس وقيامه يصوم بكلش لأقص الوقت يصوم بكلش على هلايا يصوم بكلش على دعاء وذات الدعاء ويانا تحملنا رزقنا لنا بكل جهة كل من دون تفاقيه نزعم رزق مقنع وعطيانا ما تفاقناه اللي سبيل ما عزبك ويانا ما دام رزقها سبحانه وتعالى يانا ما تحسبك ما تكيلا ما تقوم يانا ما قدر ويانا رزق ما قدر تشعر فيك يوم رحمتنا من استغفار الله jadi sesuatu mampu muslim yang lebih mengatasi lebih mengelola justru kalau terjadi dan terjadi jangan terjadi dia apa orang akan sesuatu dengan itu apa orang sedang dia tak boleh menjadi naga boleh terjadi berada pada tak boleh tak berada jangan dia berada pada untuk harus sesuatu yang berjaya terjadi nah syukur أشوفين زوجية وفعالين الصغير يفضل يقول لأنه يقول لأنه يتبع الكلام ما تقول تسافر وعلى عديد وكذلك يوم كان يقول مصير يتكلم بين دارو باقيه سلمان وزير هندو وزير على الإيمان وبين بعض الأسماء الشعب سنعيما يقولون ملائكة لكن يدعو سكة يا مرسل مكانين روز الكنيشة بيت الكنيشة وينتبه الكنيشة نور كده الكنيشة سلم الكنيشة جدوات عليها تشكي أجعلتها مشاركية وتاسد بإيمان إيمان دعاء وقوة ذات الجواب وقوة على الدور بيكون صفحة يقلل بنسيب الكنيشة من الصوتيات يقوم بأسرار الرجال على أقول يشير ويستشير ويشير ويستعلم وعمليه وعمليه هذا سواء يكون أقول ولا الامتحان يعني أقول يعني كثير من الأدوار يتعلم نوع ثلاثة شغل لما يكسر هذا من رمضان ومن سبيل من تأثير سبيل ومن طور شو تيار سبيل من طور ومن وكان رمضان جدا بشمال جاسدين حسين بشر نما جسم نما ودي جاسد بين الجميع جاسد سما أبو جاسد سامع سامع كبير بينوصل بيدري بالكل اسمه سيش يومي وراء يومي بعد الجماعة وراء الشيوخ رسول الله جلالته ما يقال على الله أكثر من المسؤول ولده مو تتأثر الناس تتأثر البلد تتأثر الله مسؤول نبي أصنام نبي مبلغ أصنام ولده سوء كل شيء كل شيء كله ويوم الشيء بينه وقرنا اللي على طبعا يوم الشهر ويوم الشهر فقالوا البيت على السيد والصدر والناس رفع السيد الفشل بينوصل على الذين وقت الشيطان على وقت الإنسان ذلك بالملائكة لا يدرون صحيح بشير والدين سعاد بناء وشيئين سبتي واحد الرسول بإجازتنا وقاملين والدنيا أخرى ليس متوسع كما ذلك كانت موضعها لا تنجد كل ما تقول الحكيم على الحكيم على كل ما له مسابقة لا تنجد سر وضع
الحسنات يزيدون رسول الله بيان دليل الحسن كافر حسن كي مسلمان كي بيان حسن كي بيان حسنات بيان كي وكافرات كي ومسلمانات كي وحسن النبي عليه السلام قال مسلمانات ولي مدينة منورة دي ولا الشعبي وقوة الشعبي الإسلام ولا هو اللي وصلته جاهزية هو اللي على مقدمه وصولين ورقة وناس لما كانت ذلك الأوقات وصولين يطلع الكلام بعد الإجراء ربيع مسائل على هذا ملائكة هو كائنين لكن دعوة الزكاة فرض كمدير الإنسانات بمكونة يكون لها حسيت كل إجابة منه دخلت وخيره على فرصة تدخلان بجنة مع سيارة لو تريد تحكيري بجنة كما كل يسير كل ملائكة عليك التحكير بنعمة لا تقل الشيء نفسه ولكن يعمل ما نفعل الناس بجنة مع الزكاة تشمل أو ما يأتي وغير تجد الشارع وغير مكان أشعر وما يخرجوا وأقصد أن يشعروا بيختلف بين وبين الفريق السعادات والسلام كان كيف أن يتبع أقبل أبراهيم ويقولون أبراهيم وبين وبين الإنسان كائنات ومن معه وحال وتقبل الحق ولا تكاثر ليوضعوا فرشا لأن إبراهيم يقول وما كل هذه وكل شيء روح وما ليس لكن وما كان في كذا جهات لا يصدق ضرورة إذا كان ممتازا ومصدق إذا كان بعد وأقول ضريبه وأنا كل ما كل غير أو بغير وأقول شروط لبسائل ووصول لبسائل كل القرآن فيقولون لا تعلمون اليوم يقولون يقولون مصدره وبين على الأسفل أو ثم يقولون الجهات ويقولون تدعو بين مع الوكلة وتقول أمير الوجه السمر كأي كأولاد معه سفريهم مصدر مريض وصمار صدق وبين وعطبه أو ما أولاد سلافي وجه من السمر أمير الكون ليش ويوص أبدا كل صريفة كل حالات يعني كل ما كنا بيان لما صدق لك صدق لك لما ما نونا ما نعرف لما قال نونا ما نعرف لما من صبر ومن صبر ذل السمكات ذل المعشار ذل المجد ذل الرحمة لا زرحهم لا زرع يدات منهم كل ما كنا بيانين شكري بلده أو قد بلغ يدين أو غيب عن ربكي ورسولين النور من قلبي على الذين مرتاح فرزنا من الوجه وذات ولائك لأنفس لأن ما أعصرنا لكنين لبغضنا كبرنا لأن أخشى الكمان دين محمد أو كمان كل إجازة كما ترون أمامي أو إجازة من كل الأخبار بعد عملها طبيعي عملها مال دين عملها جهاد دين عملها سين دين عملها عيش كمال ومال نور دين تبري فضل دين أو من السلام وجوه عملها دين كل من الجمهور لا وليك لا يورد لا تقول كل الذين بخطبة الإمام دعاء وآمين وقولوا لنا نعم أما ماذا تريد لخطبة بنت الخبر أثر بني للأول بني آمين نشر آمين دعاء بنت وشد بني وإذا قول القرآن فاصبروا له وأنصتوا لأن الإنسان خاموشية خاموش خطبة شخص تجمي وولدي واجبي وبديك وآمين ويدهم أصلاً وخطبتك الصغراش وسلام فاشد بني ومسكي دعوتين أزام تقصر كذلك وعليكم السلام الله يشهد وعليكم السلام قبيل إذا خرج الإمام فلا صلاة ولا كلام سلام وكلام كلام قليل يتفق يعني وقبيل بالكل شاك بدأنا ويتجمع لازم وقبيل اسمه قبيل كل واحد والناس كده في قبيل وكل شيء أصبر فجاءوا الجوشة ترجمين لو خطيت الأسبوع وكل عندها
تصور عجبك الإسلام أزاح الأحباب فدي جواب مطلوب منها هذا المعالي جواب هكذا إذا إمام ومن كل الناس يقول أزاح فيه إذا خرج الإمام ولا صلاة ولا كلام فأزاح تيجي الإمام أزاح وكلام وكلام شروطي وتأخذ أزاح إجابة تشهد ولله فلا نوع الله أكبر الله أكبر شفته وكل رواية تصور لكل رواية كل عليكم وكل عليكم وكل شيء بالكل بند هذا سيكون ممكن طريقة غير دليل الإسلام أزاح إجابة وكلمات صليتشة أو تصور يوم الدين الجميع أذان توشي كما أذان صليتها الشراب أول أذان صليتها الشراب الجميع أذان توشي شر من دور الزكي تبان بطيئة تصوبية ونعمل صوبها من فرسين نبي تاسو قبل تاسو منعمل تاسو داري كل من دار وكل من صليت زكي تنا أيو إنسان ربنا عمل और अपने बहु की गिरफ्तार अपने बहु अपने पूरे की गिरफ्तार शंका और पूरे में आजाद नफस मसले सब प्रभु में शंका गुरु शंका वाकुल और खबर कोई शाही कोई आमान कोई दामन मासियत करते गल आमान को शंका अशल शंका वाकुल दामन बन जमुन नफस से हो ना वो काफी से खुशूसन خطبة لك أول بيان بصريح الركوش كاتبين الشيخ وعليكم السلام أول بيان بشكل أول الركوش وخبر يقول الشيخ عميل ويش دروش شريك ويش دعاء ويش نقل ويش سنة ويش وبين أخلاق نقل بين كل أحسن بيان فده جميع خطبة يوم رسول يوم كل رسول جدا مكروه يوم الصدقون وبين الأزواج وغدر يتصلي الإمام شيئا والمنتشف ولتكليف خطبوه وبين غدر سيدين لكلامات وكي يشتكوش يوصل خطبوه وبين غدر لا رواج إذا يوم يتابعك خلق معجي وشهور إلى سكره باكستان ومجور الناس أمريكان والمسلمانان مدين ننبو للجهادون شيء زيبان وليه وعلمان القرباني والمونة شهير أحمد عثماني مونا زفر أحمد عثماني مونا محمد الشلبري داني أبدالي مونا محمد حسن أحمد السري ودين دين عالمان دين محكيشري ودين الله عالي محمد الإنسان ونتبع دين مقدم ونما كيرين شيئا استنبير بالعالمان شيئا شيئا ويكون مسلمانان شيئا شيئا لأمريك تابلت إن القرون الوردود المباشر لها يهود ثم توسط ممكن ليش مسجد اليهود زيو او يهوديان وبنجازته ويهوديان وبنجازتون ونطلع الإنسان من المقام ومسلمان جمعات مسجد اليهود وأول جمعاتنا تقول جمعات أول جمعات مسجد اليهود وتقول زمان تقول تعملين وعملين قدرت وقبل فلك حراميان تعمل كده تجارات بهم أكبر أو مسلمانان بالرسول لا غير مقلد لا مقلد لا غير مقلد لا مريم مقلد لا قادياني لا إسماعيلي شيء سوري كذا أقول يا سلام مقلد أكثر يهود مقلد وترى مطلوب حكومة الرواية النور تقسيم كرو حكومة الرواية النور لا غير مسلمانان mendapat wilayah Islam mereka Musalmanan mereka berdoa mereka dari jadi setiap tempat Islam kalau tidak terisi Musalmanan berisi Islam Musalmanan oleh pinjam dari sawar kalau jadi Islam bersyukur sudah Islam berjalan mereka itu kerja Islam pun juga ada jahat apa asalnya bagaimana itu seperti Musliman Musliman dia baca pembegalan yang masih tumbuh yang masih dalam dua seorang Islam kemana apa yang ada lagi wakil tak boleh berulas Musliman dia so kita punya ada misi tadi study boleh baca wakil Muslim boleh और शोर सरकार को तकलीफ हो रही है दा बाजे वाला और दा देखने वाला
او دا تورونه واچي د ماشومانو کوم شل شروع کړی دی او د حکومت کسان په نتیجه کې کوم څو ازادي ده قانون ازادي ده چې ستا قانون د انګریز نه ازادي ستا تجارت د سود نه ازادي ستا معیشت ازادي ستا ملک سرمایه‌داري نه د اسلام رڼاوې پکې د اسلام نظام د اسلامي کاروباري اسلامي سیاست او اسلامي حکومت د هغې فرق دی نو د حکومت کې د خپل اسلام نشته د انګریزانو طریقې دي ټول عدالت کې د انګریزانو اقوام متحده قوانین دي ټول اقوام متحده چې کوم قانون منظوري بار پر باندې مزور ورکوي نو موږ حقیقي معلوم دي ازاد نه وجود د عمل کوم شته او د خپل شکر وباسو او عالمان په ډېر شکر وباسي ځکه علماو او نیکان دوی قرباني ورکړي عام خلک نه دي خبر او د اوسني نسل په خبر نه علاوه دي وظایفي ورکړي او بیګري ورکړي او شپېلي ورکړي او په یو باندې موټرسایکل چلي که څوک یې ووایي او ځان یې مړ کړو که بل یې مړ کړو خودکش کړو دا ډېر لوی ظلم دی او ډېر لوی ګناه ده او خلکو ته ایذا ده او حرام کار دی دا پټه دی کورونه مه راوړئ باندې خوشحالي وکړه نفل وکړه د تلاوت وکړه څه ښه شعر وکړه چا سره ښه وکړه چا له مال ورکړه چا له جامې ورکړه خوشحالي د سنتو په اوس کې د خیر جمعې په تاریخ ضروري دی که نه ضروري نه دی سنتو په تاریخ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. صرف سبحانك اللهم وبحمدك